طيب بدك غير اسمي ابو فاضل؟ ايه سميه فضيلي. فضيل، بتعرف مسلسل فضيلي فضيلي خانم؟ ليه؟ فضيلي وبناتها. ليه؟ اسمي فضيلة. اسم فضيلي حلو. انت بدك تناديني فضيلة؟ ايه اسم فضيلي كثير حلو، سمي حالك فضيلي. ما بدي، ما بدي فضيلة، شوف لي اسم هيك يكون لابق لي. لابق لك اسم فضيلي؟ ليه؟ فضيلة. فضيلي. لانه انت اسمك ابو فاضل بدك تسميني فضيلة؟ لا مو شرط، هلا انا ابو فاضل، فاضل اسم شاب، فضيلي اسم بنت. سمي بنتك فضيلة. او ام فهمه. ام فهمه. شو؟ ام فهمه. ليش ام فهمه؟ يعني بلاش يصير، يعني لانك فهيم، يعني انت فهيمي ام فهمه.